السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا يعني ونديروا احصائيات برك على حساب معرفة تاعنا، بالك ناس يجوا معنا، بالك ناس يجوا ضدنا. اللي يجوا ضدنا مساكين مازالوا رافدين البردعه، حاسبينها فيستا وهي بردعه، مازالوا مساكين رافدين بردعه، مازالوا يقولوا عمو هشام، عمو غايطه، عمو مساكين. الله غالب، قدك انت تدور قصعه باش تقضب لازم تكون ذكي، قصعه تاع بارابول باش تراخر تسقبها لازم تكون ذكي، ماشي غير الله. قائمة المدرب، يعني قائمة تاع المدرب غادي نتكلموا على الوسط باش تعرفوا اللي ذا المدرب من متى رانا نهضروا على صانع العاب صانع العاب صانع العاب صانع العاب من متى نتوما قولوا لنا، غير قولوا لنا. بن ناصر وسط ارتكاز دفاعي، زرقان وسط ارتكاز دفاعي، مرزوقي وسط ارتكاز دفاعي، زروقي وسط ارتكاز دفاعي، بن طالب وسط ارتكاز دفاعي. مدرب يعني لم أرى في حياتي منتخب أو فريق كرة قدم بدون وسط هجومي، والمشكلة مجرد ودية مزية، ما لعبناش كأس العالم وهذا المدرب ضعيف أو كنا رايحين نتبهدلوا معه. هذه من التالي نهضر لكم الصح، أنا يخصني منتخب وطني، أنا مدرب على باليش، أنا المدرب هذا ننتقده يعني في العمل تاعه، يعني نقول فيها ونعاود، أنا مدرب في حياته الشخصية ما عندي ما دخلني فيها. واحد قال لي نتوما نكاري جميل، مدرب ماشي متكبر يجيب الكاسكيطه وفيستا وسيرفات، واش دخلني هنا بيقول له ارواح في costume، هو الله يسهل عليه يجي في كاسكيطه فيستا، الله يسهل عليه، واش بين انا في كسوته، الله يسهل عليه. نهضر على التدريب، انا نهضر قائمة اللي دارها، حنا نهضروا على القائمة اللي دارها، يعني كاين واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة، كاين خمسة، كاين اللي قال لي ساعة من واحد كنت نهضر معاه قال لي لا وقادر يدير آدم الوناس صانع ألعاب، قادر يدير صانع ألعاب، قادر يدير فلان. يا ودي لا صاحبي، حنا باش دروك تما محرز كي جا تما آدم الوناس صانع ألعاب، هذه هي كيما نتوما كيما راكم تشوفوا فيها، نتوما كيما راكم تشوفوا فيها بالك لا والله لا تعيا من راسك كي تشوف بلايلي محرز والناس ابراهيمي سليماني ديلور عمورة، تما محرز والناس دير لي والناس صانع العاب، تما محرز راه قالها لكم في 2000 في جونفي، قال لكم انتم بغيتوني نوخر محرز، وانت entraîneur ولا ما توخرش محرز؟ انت اصلا ماشي entraîneur، وخر محرز ومن بعد déjà محرز ما راه déjà remplaçant محرز، اما محرز فين كان ناقص؟ انت كي تقول باللي خرج هذاك مومن قال لا عوار ما جابهاش لا خاطش علاه ناقص، او محرز فانيك راه داير محرز. ايا نهضروا حقيقة، انا مع محرز، بصح محرز واش راه داير؟ قول لي محرز واش راه داير؟ هيا قلنا محرز واش راه داير باش نهضروا كرة قدم. محرز راه ناقص. نتايا ولا السينيغال اللي راهي رايحة تلعب coupe du monde، سبعة جدد، سبعة جدد، انت ولا السينيغال؟ انت عندك على بالك باللي انت مدرب، يعني المدرب الوحيد اللي طاحت لك فين زادت شو طاحت لك occasion تاع 28 لاعب باش تختار منها في coupe d'Afrique. ما كناش غادي نحوسوا عليك، حنا خرجنا بنقطة. ومن بعد قلنا لا معليش، كاين عندنا coupe du monde، هي معليش، قلنا معليش. من بعد دروك برغم اننا اقصينا، ça y est خرجنا من ال coupe du monde، خرج مازلنا coupe d'Afrique 2024. واحد قال لي لا شوبير، قال لي غمض عينك تجي coupe، ها ما فاتت جات coupe du، ها غمضت عيني، ها عيني جات 2024. هضروا معايا، جات 2024 ما جاتش، هيا هضروا معايا. طاحت لك occasion باش تصنع منتخب في غرضك. شحال عندك من المباراة غادي تلعبها؟ شحال عندك من المباراة غادي تلعبها؟ شحال عندك؟ إيه قلنا برك انت، قلنا شحال عندك من المباراة، les occasions اللي عندك. خاطش على بالنا باللي تجيب لعابه تدورهم وتقيسهم، كيما جبت بالفوضيل، جبت بن يطو، العوفي. هو العوفي انا ما تعيط له صح، هو العوفي مشي قلت لنا نهار اللي قالوا لك العوفي، قلت لنا العوفي كيما نادر بالحاج، ياه شندير شنديرو شندير تهدر. الالمان جابوا ذاك، على بالك الالمان، شو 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 باش نعطيكم هذه ديتها. الالمان استدعت موسيلي، هذاك عنده 16 سنة، المنتخب الاول 16 سنة. اسبانيا استدعت غافاي، هذاك عنده 17 سنة. تونس استدعت متجبري هذاك، واستدعت هذاك، هذا التالي، هذا اللاعب هذاك اللي عنده 17 عام، المنتخب الاول. وحنايا اللاعب هذاك تاع اسبانيول عنده 17 سنة، يعني لعب مع اسبانيول وبان ويلعب في اللاكس. نجيبه انت الطوكا يخليه تيقدر بروحه، تيلعب les matchs وتجيبه عندك les matchs منك. على ما تجيبو تسيه، اي على ما تجيبو تسيه، هاو تكون جبتو سيه تاع صح، هاو مالك. هيا على ما تعيط اللعب هذوك قاعدين مدرب كهل يتبع في الكهول. هذوك حنا وين راه المشروع هذا؟ وين راه المشروع؟ صح انت جبت ديلور غادي يكون بنفس المستوى 2026. تما نتايا راك تشوف ناس قلنا ديلور حنايا demandيناه ديلور في وقت الشدة، قلنا ديلور كون ما طردتوش، ماشي قلنا لك عاود رد ديلور دروك، ديلور دروك ترده. بن طالب قلنا لك رده في وقت الشدة، هذو ردهم في وقت الشدة، هذو ماشي باي تجي تسكتني، باي دير لي كيما درت جبت بالفوضيل، malgré نعرفوا بلي جبتهم غادي تعاود تردهم تقيسهم ما كان والو. على بالنا هادو فانيك، بن طالب فانيك في نوفمبر ما غاديش تعيط له، ولا في مارس ما غاديش تعيط له، هذه باينة، هذه راهي باينة، هذه الصوالح رانا والفناهم معاك، رانا والفناهم معاك، هذه هي. يعني نلعبو خزينة ولا انا قلت لكم توم جيري، قلت لكم راه دايرنا توم جيري كيما توم جيري، هذه هي. كاش حوس جديد ما كاش جديد، والله ما يخدم لكم منتخب. مدرب مش عارف روح، مدرب هذا هو مستوى تاعه، هذا هو مستوى تاعه، مدرب تاع الخور، تاع السد، وكبيره عليه السد كبيرة عليه، السد ما ينجمش يخدم فيها، فيها ضغط كبير، شت السد وفيها ضغط كبير، ما ينجمش يخدم فيها. انا نقول لكم هذا normalement يعطي زيارة لزاتشي، شاري له الصحافة في طول ما تحضر، شاري له الصحافة في طول يبهدل الصحافة. هذا normalement من يخلص يرسل زيارة لزاتشي. انا نعطي لكم officiel هاد الصوالح، كثر خير زاتشي شاري له كلش. زاتشي هنا صنع له tapis rouge، بصح في l'Afrique ما صنعولوش tapis rouge، ما نجمش يصنع له tapis rouge في l'Afrique، كلش انكشف ومازال تزيد، مازال مازال مازال. انا نهضر مانيش نهضر على اليوم، انا ما نهضرش تاع احداث، نهضر لك شكايل قدام خويا، واش راه جايك متالي كاع، واش راه جايك. هذه هي. اقعدوا مازال مازال نزيدو نشوفو شوية مازال. بلا ما تنساو اعطونا j'aime، commentaire. بارطاجوا لنا الفيديو باش دائما معكم جديد، وربي يحفظكم. صحيتو.